السلام عليكم، مرحبا بكم. مرحبا سي امان. في ال rubrique occasion. occasion في Actu Auto Extra. donc انتم في chaîne donc auxiliaire تاع Actu Auto، اللي هو donc ثم le chaîne principal اللي هو Actu Auto، وثم Actu Auto Extra. Actu Auto Extra هي شنو هي؟ c'est les vidéos اللي هما hors véhicules neufs. احنا ذلك on insiste باش يكونوا في Actu Auto les véhicules neufs، اللي هما en trois parties. donc عندك l'extérieur، l'intérieur و l'essai sur route، معاهم la rubrique café auto. café auto. و donc نرجع تو ل Actu Auto Extra باش تكون فيها la couverture شوية نتاع les événements sportifs، كما قدمناها في الفيديو d'introduction نتاع le channel بيل، تلقاوها c'est une vidéo هيك attachée في ال channel في الملوك الكل. وفيها donc la couverture des événements sportifs، les événements automobiles كان رجعوا، bon تو بالكوفيد sanitaire وكل، donc ان شاء الله لاباس. وبرشا حاجات، برشا contenu varié، اللي هو احنا نراو اللي هو يكون وحده في chaîne باش انتم تتفرجوا فيه d'une autre façon، وهو باش يكون اقل formalisation من الموجود في Actu. صحيح، اللي تيخوا عليه واللي قريب اكثر، وذاك علاش قررنا انه باش يكون l'occasion موجود في ال chaîne هذايا. وباش نحكيو لكم كل مرة على كرهبه. وماذا بينا باش نبداو من الاول نتفاهموا انه كان واحد عنده كرهبه ويحب يحكي لنا عليها باش نوروا العباد في موضوع شريان l'occasion كيفاش يكون، راهي باش تكون حاجة باهيه على الاخر للناس الكل. Voilà، وماذا بينا العمر اكثر، معناها ال kilométrage يكون اكثر من 70,000 ولا 100,000. ويا حبذا هو عاش بها kilométrage طويل باش ينجم يعطينا un feedback صحيح. مع العلم اللي هو يحب يظهر في الفيديو ولا لا هو حر، ينجم يجي يجيب الكرهبه يحكي لنا عليها واحنا نظهروا في الفيديو. كان هو ما يحبش يظهر، كان يحب يظهر ça sera اللي هو l'idéal عندنا احنا، اللي هو احنا نسالوه سؤالات باش pour enrichir la discussion، هو يحكي لنا على شنو جرى معاه، شنو الحاجات اللي جراو له في تاريخ الكرهبه الكل اللي وقت اللي معاه هو. Donc اليوم جبنا لهم 10 سنين. 10 سنين. وعندك حاجة اخرى، بولو هذيا معناها تتسمى في تونس بولو 7. بولو 7. اما هي راهي c'est la cinquième génération. Voilà. باش نتفاهموا، خاطر راهو ال génération ات في عند فولكس فاجن ولا عند ماركات الكل بصفة عامة هما c'est une plateforme. Voilà، les PQ 35 هنا. معناها هذاك علاش راهي c'est la cinquième génération en termes de châssis. هذا هو المهم، الشاسي هو la plateforme plus les trains roulants. وال version اللي تشبه لها mais اجد منها هذيك c'est une version restylée، ماهيش جديده. وال version الجديدة هي اللي تعرفوها تويكا، موجودة قاعدة تبيع تويكا عند النقل entre autres ولا في بلايص اخرى. الكرهبه اليوم جبناها في l'état نتاعها. هذا هو ال principe، هو en fait شنو هو؟ zéro maquillage، zéro حتى شيء، donc l'état d'origine. تو تشوفوا من بعد les détails esthétiques وكل، ثم فازات تاع طوله وكل، نحبوا نوريوهم لكم تشوفوا شنو الحكاية ونحكيو فيهم حتى au niveau coût وكل. هذه donc ال modèle هذا تاع 2009. الكرهبه هذه من 2010. هذه c'est une version 4 chevaux، هذه bon c'est une version 60 chevaux، donc 1.2 3 سيلندر 60 chevaux. 12 V. 12 V. 12 soupapes معناها. هذه ال génération الثانية نتاع الموتور 3 سيلندر عند فولكس فاجن. donc هنا ثم برشا حاجات تصلحوا، و d'ailleurs هي الكرهبه هذه ماشية 196,000 à peu près. صح، هذاك علاش نزل قداش kilométrage. Voilà، هي ماشية 196,000. احكي لنا على شنو صار معاها في ال10 سنين هذوم. باهي، شنو صار معاها في ال10 سنين هذوم؟ هذه الكرهبه من الاول هي première main، وال décision جرات هي توا كرهبتي انا، ثم برشا عباد يعرفوها. donc ال décision جرات من الاول اللي هو باش يكون l'entretien régulier وعند نفس الشخص. الشخص ايش معناها؟ مش معناها راه لازم الدار ولا لازم نفس ال mécanicien. Bon، حاول ان شاء الله ما يسكرش entre-temps، هو عرفت في 10 سنين نجم يتبدل ال mécanicien. Mais لازمك تحاول ديما على نفس اليد كما نقولوا احنا، علاش؟ باش هو يعرف الكرهبه، عندك ثقة فيه، تنجم تخليها له وترجع، تنجم حاجات من النوع هذاك، مش لازم تقعد واقف على الكرهبه، خاطر ساعات عندك des contraintes اللي هو ما تنجمش تقعد بجنب الكرهبه واقف تستنى في ال vidange ولا في حاجة هكاك. Les entretiens الكل تعملوا كيما le carnet d'entretien تاع فولكس فاجن. Donc اللي جرى هنا هو تنجم تحل كتاب، تعمل طلع على les entretiens، تشوف les entretiens وقتاش يتعملوا بالضبط، وشنو ما كل entretien شنو فيه ال prestation اللي لازم تعمل، معناها نقولوا احنا changement de bougie، changement كذا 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 كذا. الكرهبه حتى لتوا وهي في ال système هذا. احنا تو نحطوا لهم شنو هو la liste، عندنا la liste. La liste، voilà، فهمت، اللي هي تلقاها affichée راهو في اي concessionnaire فولكس فاجن في تونس. Bon، وبالنسبة ل les garages ماهوش ديما عندهم، mais انتم شوفوا في كتابكم تلقاوها في كتاب الكرهبه. باهي، احكي لنا شنو هما الحاجات اللي عملتهم كل 7500 كيلومتر، وشنو هما les points اللي بدلت فيهم حاجات spécifiques à part الزيت و les filtres. اي، هو هنا شنو اللي يجرى؟ هو en général les révisions اللي هما اكبر من العاده، هو تقعد ديما زيت، فلتر زيت، وتنجم فلتر هواء، انت وكيفك وانت وين تسكن زاد، فهمت؟ كان عندك برشا غبرة في ال zone نتاعك وكل، تكون في ال sud نتاع تونس برشا غبرة لازم تبدل، فهمت؟ Il vaut mieux تبدلوا فلتر air باش تبدا مرتاح. بعد عندك filtre essence تنجم تبدلوا في ال 15,000 ولا مع البوجيات كان تحب carrément في 30,000. في تونس recommandé البوجيات في 30,000. Donc توا اش قلت لنا؟ filtre essence كل 15,000. والبوجيات كل 30 recommandé. باش انت علاش؟ خاطر البوجيات عندهم مشكلة كبيرة اللي انت ما تنجمش تشلق بهم، خاطر الكرهبه تبدا جديدة ما تشلقش بهم. ما donc انت il vaut mieux تبدلهم par prévention، معناها ما تبقاش تستنى حتى. وحتى en termes de consommation باش تكون خير. صحيت، voilà. من بعديك عندك بعد عندك في ال 90,000 هو حسب ما نتفكر انا ال courroie d'accessoires ومعاها شوية حاجات، معاها détendeur وكل. bon، غالية شوية الحسبه، جات salée شوية كما قال الفرنساوي. مع العلم انه في ال kilométrage ذاك في العادة اصلا العباد يبدلوا la courroie de distribution. هنا الكرهبه c'est une chaîne métallique معناها. اللي هي techniquement هي à vie، معمولة باش تعيش à vie. من بعد انت كيما توا par exemple الكرهبه هذه تحب تشريها par exemple، ايش باش يجرى؟ باش يجرى اللي هو انت ما تعرفش تاريخها، donc ثم des pièces اللي هو ما يصيرش كان تبدلهم باش تتهنى، باش تبدا حياة جديده، احنا نقولوا صفحة جديدة تبدا معاها. من بعد عندنا la remarque générale هي اللي ال Polo en général. bon، عرفت اللي كرهبتي باش يبدا واحد. لا لا لا، احكي لنا. كيما هذه باش نحكي لكم الحقيقه، معناها الحقيقة هنا شنو ال Polo، ce que j'ai remarqué في 10 سنين d'utilisation، عمرها لا طيحتني panne من غير ثم une condition physique، معناها من غير لا انا كسرت حاجة ولا هلكت حاجة ولا فزدت حاجة باش هي عملت la conséquence هذيك. معناها ما جيتش نهار جيت نخدم قالت لي stop والسلام وما نعرفش شنو ولا صارت لي حاجه. voilà. donc ما عنديش مشاكل. معناها اللي les événements اللي جراو في الكرهبه هذه الكل c'est des événements اللي هما provoqués، ما همش نقولوا احنا intrinsèques للكرهبه. معناها يا اما par exemple انا كسرت ضوء par exemple ولا حاجة ولا فهمت هذه حاجات. احكي لنا على السوم تاع الاضواء par exemple في حالات كيما هكا. باهي، بالنسبة للقطايع فولكس فاجن بالحق معناها كيما تعرفوها غالية على الاخر. معناها هذايا c'est un témoignage، فولكس فاجن قطايعها غاليين، sauf que قطايع فولكس فاجن باهيين. شنو هي الحكايه؟ معناها باش تقولوا غالي وباهي يشكر فيهم، c'est pas ça. هو شنو هو؟ في الحقيقة انت tu vas te retrouver في un moment donné، par exemple عملت un petit choc، par exemple كسرت عوجت aile وهلكت pare-chocs par exemple قدامي، pare-chocs قدامي. ايش باش يجرى؟ باش تجي انت تسال عليه باش يقول لك راه par exemple ب 800,000 وما عندك par exemple البلاستيكات ما نعرفش ب 300 دينار، تلقى روحك في مليون. ايش تقول انت؟ تقول نمشي l'adaptable. كي تمشي l'adaptable فيسع فيسع تلقى روحك في حاجات اللي هما كي يجيو يركبوا par exemple في les ajustements originaux تاع فولكس فاجن ما يجيوش معدلين. الضوء par exemple تلقاه les attaches نتاعو ولا l'éclairage نتاعو ماهوش كيما d'origine. تولي انت تولي تنجم à un moment donné tu choisis في l'adaptable، tu choisis la meilleure qualité. ما تمشيش احسن واحد في l'adaptable. voilà. ثم قطاعات honnêtement انا ما بدلتش في ال moteur، mais انا je recommande في ال mécanique، je recommande origine حتى كانوا غاليين، خاطر راهو الميكانيك و 3 cylindres il vaut mieux éviter les aventures. في القطاع esthétique انا قلت نجم تاخذ ال risque. فهمت؟ باش نسالك سؤال تو في ال mécanique puisque جبت ميكانيك. تفضل. تاكل الزيت؟ سؤال توانسة مع فولكس فاجن. تفضل. بالنسبة للكرهبه هذه انا عمري لا j'ai remarqué حتى ماكله نتاع زيت anormale. و d'ailleurs انا ما تفقدش الزيت. معناها كي نمشي نعمل vidange، هي وقتاش تفهمها؟ في ال vidange يجي يحل يقول لك يا اخويا راهو ناقصه جملة ولا قريب توفى، رد بالك المرة الجاية. هذه عمرها جرات. باهي، très bien. عندك حاجة اخرى زاده، ما تاكلش الماء. هنا نحكيو على كرهبه عمرها 10 سنين ما تاكلش الماء. انا sauf عندي un événement جرى اللي هو تنقب نقب في ال radiateur، d'ailleurs اللي هو بدلته جديد. انا ننصحكم في الرادياتور، في ال cas نتاع النقب نتاع ال circuit de refroidissement في فولكس فاجن particulièrement، ال système tellement هو معمول بالكدا اللي il vaut mieux تبدل قطايع جدد باش ترجعه كيما كان، يولي ما ياكلكش وما يقلقكش وما يكلمكش. باهي، في الطولة تو حكينا على الطولة بصفة عامه. تو بالنسبه للطوله اجا معايا خلينا نوريك شوية حاجات. donc هنا انت هاك جيت بحذايا باش نوريك شوية حكاية الطوله. هنا ثم الكدمات العادية اللي هما يجراو في ال quotidien، وهنا l'avantage تاع فولكس اللي هي عندها طوله اللي solide، معناها l'épaisseur، peut-être l'épaisseur خير ولا ما نعرفش شنو بالضبط، normalement l'épaisseur. هنا ايش باش يجرى؟ باش يجرى اللي هو حتى الكدمات ما يكونوش غارقين، معناها حتى كي حد يمسك مش تطبق وتدخل في انا tunisienne، انا باش نعمل فازع. voilà، صحيح، voilà، فهمت؟ اي معناها هنا هذا مش بال mastic هذا، فهمت؟ هنا شنو هنا اللي باش تلقاه؟ اللي هو من بعد حتى في ال réparation برشا مرات tu n'es pas obligé باش تبدل القطعه، نجم تعمل un dressage في بلايص معينين وترجع القطعة مريقله، على خاطر كي تبدا القطعة fragile فيسع تتغفص كلها وتولي انت ما عادش فيها dressage. خاطر déjà من تسكيره الباب تفهم برشا حاجات. voilà، نعملوا. تسمع صوته بركة تفهم به معناها اللي هو c'est bien fait. voilà. هنا la remarque الاخرى زاد اللي باش نحكيو عليها شويه، هنا tout ce qui est joint وكل، على خاطر en fait هو صوت التسكير الباب اللي حكينا عليه احنا في les essais في الجديد في Actuoto اللي هو يجي من les joints اللي موجودين على البيبان. les joints هنا ils ont bien résisté dans le temps، معناها فهمت، هنا 10 سنين الكرهبة معناها y a pas eu d'entretien particulier، معناها ما عملتش par exemple cire ولا حاجة للجوانات، sachant que تنجم تعملها pour préserver الجوانات، surtout في الطقس اللي هو يتبدل كيما عندنا احنا، بارد سخون بارد سخون، هو هذاك اللي يهلك ال caoutchouc en général. العجالي قداش consommيت à part ال tour؟ العجالي هو la première monte انا اللي جات معايا هي c'est une monte Dunlop في ال standard، معناها في ال cas تاعي انا مشيت بهم à peu près 100000 هكاك، من 100000 بداو دخلوا في حياتهم خاخهم. voilà. خاطر هي c'est une traction وكيسنا يزلقوا شويه، donc تولي تتعذب الحكايه. donc انا هيك عملت une deuxième monte اللي هي نمشي بها لحد الان، معناها presque en fin de vie هما العجيل مرحلة تويكا وقيد تاع تبديل مرة اخرى. باهي، هنا زدنا شوية على ال pare-chocs والاضواء. باهي، تو باش نحكيو من تاني. هنا بالنسبة لل partie التيلانيه، le problème الكبير نتاع البولوات اللي تراهم في الشارع en général هو ال pare-chocs التيلاني. علاش؟ خاطر هنا en fait فولكس هي عملت un pare-chocs تيلاني اللي هو flexible. الشجرة en fait وقت اللي يمسك حد من تالي ولا حاجة يتطبق ويرجع، هذا يدخل ويرجع، معناها كانه chewing-gum. sauf que ثم un petit problème في الموضوع الكل. هنا وراء هذا ثم une barre de renfort الداخل هنا اللي هي تقف à peu près في ال niveau هذا، تقف في ال niveau هذا، وفولكس فاجن ربي يهديهم عملوها معمولة مستوية هنا. شجرة يتقرض، معناها كي حد يمسك هنا، ما هو قلنا احنا flexible يدخل معاك ويرجع، كي يجي داخل هو ما هو ال partie هذه واقفة هنا مع ال barre يتقرض يتقطع ال pare-chocs. هذاك علاش تراه ديما مقطع هوني في les Polo. C'est le défaut majeur. به، ال défaut الثاني نتاع سي ال pare-chocs هذا المزيان هذه، معناها انا اخر مرة بدل معناها سالت عليه في d'origine اللي عندها 6 سنين الحكاية à peu près، فيها 650 الف اللي هو غالي برشا. معناها باش نحكيو pare-chocs ونحكيو في ال conception هذيا ونعرفوا احنا في تونس ما تعرفوا السقني. اللي متكي عليا واللي متكي عليه. معناها الحكاية باش تكلف. donc هنا في l'adaptable اللي تراو فيه هذا، c'est modèle adaptable. وقت اللي خذيت انا خذيت une version كالعاده. اقرب واحده. في l'adaptable اللي هي 330000 حسب ما نتفكر هكاك 330000. bon، c'est l'avantage على خاطر هنا شنو، il suffit تلصقوا هذايا ولا تلحموا، le problème يولي ما عادش الاستيك، اول مسه اخرى indépendamment من حكاية ال barre اللي حكيت لكم عليها يعاود يتكسر، فهمت؟ donc ça sert à rien، انا ننصحكم بدلوه جديد، فهمت؟ باهي، احكي لنا تو على l'intérieur، coffre. والدخل على حاجة صغيرة juste، ثم un détail صغير important عندي انا. ثم برشا ماركات، ما لا فايده في ذكر الاسماء، عندهم مشاكل ديما امبوبات، ديما يتحرقوا الامبوبات. في ال cas تاع الكرهبة هذيا honnêtement معناها الكل في الكل يظهر لي بدلت اربع امبوبات في 10 سنين، معناها الكل في الكل. نحكي لكم راهو ما بينات stop، veilleuse قداميه ويظل لي stop هذا، معناها تصوروا معناها stop اللي هو نروح احنا ننزلوا على ال frein، فهمت؟ هنا يوريك ال niveau نتاع ال câblage. ال niveau نتاع ال câblage و stabilité نتاع ال courant électrique اللي في وسط الكرهبة. معناها الكرهبة ما عندهاش une variation بالنسبة لل alternateur وال batterie وال système électrique الكل اللي stable، معناها ما تعملش surtension. هي شنو اللي يحرق الانبوبات؟ هو la surtension ولا déséquilibre au niveau نتاع ال charge وال décharge نتاع les batteries alternateur. voilà، فهمت. هنا l'avantage زاد اللي هو par exemple les équipements كلهم كي تستحفظ normal من غير obsession، معناها من غير تبدا مهلوس وكل شيء يخدم، معناها كل شيء يقعد يخدم لاباس عليه. زاد حاجة اخرى اللي تعجب في الكرهبة هذه اللي هي technologiquement ثم برشا des petits détails technologiques اللي هما موجودين من وقتها، malgré اللي هي c'est une version très basique. معناها هذه ما نحكيوش على كان تلقاها par exemple version bien équipée تجي احلى برشا العمليه. باهي، نمشيو لداخل احنا. l'intérieur. باهي، هاي نحكيو على l'intérieur. هاي تلقى حذايا. هيا مرحبا بكم في ال partage d'expérience، 10 سنين في l'intérieur، 10 سنين فرد intérieur، tu imagines، معناها واحد حتى باش يقلق تقلق. باهي، اولا ساعة فيها الكرسي réglable moteur. هذه حاجة باهيه. اللي هي بالحق معناها تعاون برشا. انتم هنا في شارين l'occasion ما يصيرش كان تفقدوا الحكايات كيما هكايا، راهو يعاونوا برشا في ال position de conduite، وانت كم باش تبدل الكرهبة وانت طولك اللي différent وكله ماكش مستانس بها، كان من الاول تعمل تك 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 تجيب الكرسي في بلاصتو، ماهيش خايبه. volant تراه ورينا كيفاش. réglable، تحل ثم levier هنا، donc réglable en hauteur و profondeur، اللي هو technologiquement احنا حكينا عليه في les essais قبل حتى في الجديد، اللي معناها techniquement. تحسها فيها برشا حاجات طياره. من بعد عندك هنا شنو؟ عندك هنا اللي الحاجة اللي قاعدة اللي ناقصه، اللي انا نقصتني في ال expérience في البولو، لا هي multimédia لا حتى شيء، هي ال ordinateur de bord. هي ما فيهاش ordinateur de bord هنا. ايش معناها ال ordinateur de bord؟ هو en fait l'indicateur اللي يعطيك ال consommation، l'autonomie، الحكاية هذوكم الكل، sachant que bizarrement ال jauge، مش bizarrement، معناها malgré les jauges électroniques، باقي الحسبة ما ثماش اللي يحسب لك، يقول لك par exemple مازال 500 كيلومتر، مازال 300 تاع كيلومتر. l'autonomie وكل. l'autonomie اللي هي قداش تهزك بال essence اللي مازال عندك. هنا حاجة اخرى. رغم اللي كبير هو، رغم اللي كبير وفيه les détails الكل، تو فيه وزر، فيه هذاك شنو تستغرب. وفيه température مكتوبة بالكبير. صحيح، température. معناها ولا حاجه عميق كامل ما تنجمش تتحكم فيه. صحيح، وزيد ما تنجمش تتحكم فيه، ما فيهش les boutons اللي يبدلوا. هو au fond كان جا فيه l'ordinateur de bord، l'ordinateur de bord راهو فيه les boutons اللي يبدلوا به. خلينا نقدموا. هي فيها l'ABS. فيها l'ABS، direction assistée بالطبيعه، فيها double airbag، donc conducteur و passager. في l'équipement، donc هي فيها climatisation opérationnelle لحد يومنا هذا، اللي هو معناها ما عملتش حاجة راني exceptionnelle. مرة واحدة فقدت الغاز، فهمتوا؟ c'était خاطر انا وقتها عندي جاي صيف وما عرفتش est-ce que خاطر من بعد انت بالوقت راهو الوسخ وال ventilation وال filtre habitacle وكل، يلزمك ديما تتفقد الكل. à un moment donné انا ما فهمتش est-ce que هي ما عادش تبرد ولا شنو الحكايه. يا اخي مشيت للراجل تاع ال climatiseur، قلت له ميسالش تفقدوا quand même. هو ما لقاهش ناقص برشا، ناقص لقاه اما ما لقاش ناقص برشا. علاش ناقص؟ en fait هو انت تتخرج تخمم في fuite، هو ماهيش fuite، راهو خاطر الغاز تاع ال circuit climatisation يسيشاب بشوية بشوية بالعمر. احنا نحكيو على 10 سنين، معناها logique تجرى الحكايه. هنا عندنا deux vitres électriques اللي هما تقرقشوا شوي، بداو يتقرقشوا شوي. هذه نعرفوها عند فولكس الحكاية تجرى. فهمت؟ bon احنا نحكيو لك 10 سنين، ماهيش 3 سنين وتقرقشوا، donc c'est un peu compréhensible. بالنسبة ل les boutons الاخرين كلهم ما تقرقش حتى شيء، كل شيء في بلاصتو، لاباس عليه، مريقل، الامور واضحه. dégivrage lunette arrière يخدم، climatiseur كيما قلت لكم يخدم، ال réglage نتاع ال site des phares يخدم، ال réglage نتاع l'intensité نتاع l'éclairage هذا تخدم، ال plafonnier يخدم. Voilà، بس شوية كيكا، voilà، فهمت؟ هكا عرفت كي ظهر 10 سنين، فهمت؟ حاجة باهيه ال qualité نتاع les pare-soleil. pare-soleil، وكيفاش فيهم هنا يتحل الواحد البيب صغير وكل. ايوه، وحتى ال conducteur. اي، conducteur زاد هاك بالغبره هكا، ظاهر انا ما كاش في كرهبة. لا، ما قعدوا صحاح quand même معناتها بعد. اي، 10 سنين، اي. هذيك الحاجة الباهيه فيها. par contre انا جرالي un problème اللي هو السقف s'est décollé à un moment donné. هذه حاجة موجودة في فولكس، في ال groupe فولكس فاجن كله. اي، voilà. فولكس فاجن سكودا. en fait اللي يجرى هو apparemment ال colle اللي محطوطة لداخل يظل ماهيش حاجة exceptionnelle، نحكي نتاع عشرات السنين، مش exceptionnelle تاع عام. جرات يظل بعد 8 سنين à peu près عاودت السقف، عملت له، هزيته ال tapissier، عاودته d'origine كيما هو هكاك كيما تشوفوا فيه. عملية سهلة على الاخر، يظل تكلفت 50 ولا 70 دينار à peu près. Ça va، معناها هي globalement معناها. في les problèmes، لا، حاجة اخرى هنا عندها ثم une résistance في ال ventilation، à un moment donné تحرقت résistance، كعبه résistance صغيره. حليت ال bloc climatisation وتبدلت résistance، لحمتها واحدة اخرى صحيحه، رجعت تخدم لاباس عليها. donc بال les quatre niveaux، en fait هو ال problème اللي نحكي عليه هنا تولي تخدم un seul niveau، خاطر en fait moteur وفيها un circuit électrique très simple، électrique مش électronique، électrique، اللي هو فيه entre autres une résistance نتاع طيح ال puissance باش يخدم ال1 وال2، ومن بعد عندك 3 وال 4 هما les deux vitesses نتاع الموتور الاصلانيين. donc هو شو يعمل؟ en fait هو 3 و 4، وكي تولي بتحب تنقص ال ventilation يعديها على ال résistance، يولي 3 هو l'équivalent يولي 1 وال 4 يولي 2. هذيك العفسوس، اما électrique. باش نوفيو في الاخر. مش électronique نقصد، معناها مش تدخل بعضها. احكي لنا في الكياس كيفاش. باه، في الكياس الموضوع. اي، في الكياس باهي، انا حكيت برشا، تعرفوا كرهبتي، انا عندي برشا حكايات، تعرفوني معناها في ال chaîne principale Actuoto عندي برشا حكايات. هنا البولو بالحق معناها au niveau tenue de route، بالحق c'est voiture اللي هي كرهبه اللي هي كي تشد اثنين تشد اثنين، كما احنا نسميه تراكتور، معناها سامحني، ترينو مش تراكتور. في l'autoroute par exemple ما عندك حتى مشكل من غير هي citadine. انا بيدي راني انبهرت بالموضوع، مش راهو نبيع لكم في البولو ولا حاجه، ما تفجعوش، هذه كرهبتي معناها expérience. partage d'expérience. هنا في l'autoroute عمري لا خفت لا من ريح latéral لا من شتات تصب برشا. ال vitesse تاع les essuie-glaces باهيه، donc حتى كي تبدا تجبد على الاخر ديما تخلط، مش تولي ما عادش ترى ولا تخاف ولا تفجع. l'essuie-glace التلاني ديما يخدم لاباس عليه، donc ديما ترى بالكدا. ال dégivrage القدام والتالي يخدم efficace، donc حتى في les conditions اللي ساعات توحل انت وكل هذوك الكل ما جرى لي حتى مشكل. وال 60 chevaux. 60 chevaux، 60 chevaux، باش نكونوا واضحين. قداش توزن؟ توزن 1050 يمكن à peu près هكاك. 60 chevaux par rapport، معناها بدي يقول لك شنو هي 60 chevaux خويا؟ ضعيف. هنا 60 chevaux، ها باش نكونوا واضحين، هي في وسط البلاد راهو ماكش باش ترى différence 60 ولا 1050 chevaux، باش تطلع هي بيد الحكايه، voire même كي تقوى برشا تولي. تو نهار نعملوا لهم فيديو باش نفسروا كيفاش حتى كي يبدا عندك 250 chevaux ما تحتاج لهم. لا، كيفاش تستعملهم. اي. كيفاش تستعملهم. كيفاش l'exploitation وين يجيو les moments اللي هما يصلحوا. صحيح. ثم برشا اوقات، اي، وثم اوقات زاد ما يصلحوا لشيء هما، فهمت؟ كيما انت في embouteillage راك ماكش تستعمل في 1000 chevaux، ما فهمت؟ تستعمل à peu près في 30 chevaux كان تعرف معناها في الكل لا نحكي على خاطر ال moteur اللي développe la puissance en fonction قاعد لازم ثم موجودة charge في الدنيا، معناها في الكياس، خاطر c'est physique راه. بالنسبة ل 60 chevaux في الخروج من تونس تولي يلزمك تعرف شنو قاعد تعمل. الدوبيل par exemple لازمك tu fais attention، معناها هذه تخرج ووقتها تخمم ما ثماش، لازمك من الاول تحط le bon rapport. فاهم وين باش تصنع. صحيح، مش تنزل تمشي معاك. راهي يلزم هنا en fait يلزمك تخرجهم ال 60 chevaux، مش يجيو وحدهم. اش معناها؟ معناها تخرج par exemple انت تمشي 80، تخرج على اليسار وانت quatrième، تنزل راك ما ثماش امل كبير باش تسلكها. شي يلزمك تعاود ترجع troisième، شوف شو يجرى en fait، معناها باش تولي انت تخدم بال boîte. 60 chevaux وقت تبدا برا من البلاد تولي تخدم بال boîte، معناها تخدم انت باش تخرجها، تجيبها في الريجيم اللي يجيب لك القوة الكل. طيح شوية في ال vitesse، تيح troisième وبعد تعاود. باه، كي تبدا معبيه توا السؤال اللي كي تبدا معبي، خاطر برشا عباد يقول لك كي تبدا معبيه climatiseur يمشي، شنو الامور؟ باه، كي تبدا معبيه و climatiseur يمشي، كرهبه stable وطياره وكل شيء، 60 chevaux، نرجعوا ل 60 chevaux، باش يوليو يعانيو في شنو؟ يعانيو باش يعانيو خاطر انت en fait باش تعاني باش خاطر بال boîte باش تولي ديما لازمك تلقى les bons rapports، كاينك قاعدة تدوبل في الفاز اللي قلت لكم عليها هذيك، تولي ديما تخدم بال boîte باش تقعد ديما عندك la bonne puissance، ديما تمشي معاك. بالنسبة لل vitesse راهي تمشي، معناها ما عندكش حتى مشكل، mais يلزمك تعرف وقتاش تعدي، ما تعديش قبل وتقعد تستنى فيها. هي القوة في ال manipulation، في اللعبة بالتبديل الفيتاسات. صحيح، وديما تبع ال compteur. هنا l'avantage بالطبيعة اللي هي فيها compteur، bon ما عادش avantage، هو عنده برشا ما عادش في الكراهب الكل موجود compteur موجود. الفازة الاخرانية pour juste باش نكمل لكم الفازة اللي تضحك، اللي هو هنا عندك l'affichage digital نتاع ال réservoir، عنده فازة ساعات كي par exemple تجي تصب plein وانت عندك برشا، قعد برشا تمشي الكرهبه ناقصه برشا essence، معناها شايحه نقولوا احنا، يقعد برشا باش يعاود يطلع للاخر. ما تفجعوش، ما ترجعوش تعملوا عركة وبونيه للكيوسك، راهو هو هذاك ما طلعش، معناها استناو شويه، خاطر اللي يضحك في الفازة شنو، تنجم تقعد حتى من غدوه الصباح وهما كل مرة تطلع لك شلطه. ال flotteur. معناها انت تبدا تكشكش ماشي للكيوسك باش تعمل عركة وهو انت ماشي راجع الكيوسك وتطلع شلطه قدامك، معناها انت وحدك لا. هذه ال anecdote juste باش تضحكوا على الواحد. عندك فازة اخرى juste للمعلومة التكنيك، الشلطه وقت اللي تتفسخ هونية c'est que هي مازال كي بدا ياكل فيها مش وفات. اول ما يبدا ياكل في شلطه ينحيها، donc هما عاملين حاجة باش انت ما تطيحش panne sèche، فهمت؟ مش معناها كي تكمل الشلطه وقتها تختفي، هو كي يبدا فيها الشلطه ينحيها. en fait انت مازال عندك نتاع الشلطه، mais هو ينحيها لك بالعاني باش انت ما تمشيش للاخر وتقرقش روحك وتغلط وتطيح panne sèche. 47 لتر. 47 لتر. Consommation بعد 10 سنين مازلت نجم نعمل 6.5، 7، climatiseur ومعبيه، ما نكذبش عليكم، 7.5، 8 حتى يمكن، فهمت؟ surtout في البلايص اللي هما برشا route nationale، معناتها تنزل برشا، فهمت؟ بالنسبة لل autoroute تنجم تركحها 7، 7 تركح، فهمت؟ Sachant que توا les nouvelles générations تاع الموتورات راهو ولاو في ال5.5 هما فرد puissance، فهمت؟ 5.5 و6 في فرد puissance، معناها انت راهو جديد عنده حكايات اخرين. اللي يحب يحكي لنا حكايات donc توا كيما سي امان ويقعد يحكي لنا على تاريخ الكرهبه بتاعو، ينجم يبعث لنا، تلقاو تويكا adresse mail، يبعث لنا ونجم يجي يحضر يحكي لنا ويوسع باله كيما سي امان. يوسع باله، توسعوا بالكم فينكم تتفرجوا للاخر. ويحكي اللي يحب. Voilà. على راحته، هي كرهبته، يحكي لنا على l'expérience، على خاطر راهو اي معلومة باش يقولها باش تنفع عبد نهار من نهارات. والمعلومات راهم مختلفين، كل واحد كيفاش يرى المعلومات. صحيح. يعطيكم الصحة. مرحبا بالأسئلة زادة للي عنده سؤال نجموا نجاوبوه على الكرهبة هذه، فهمت؟ حتى كي يحب يسأل على البولو شنو جرى فيها ولا كذا ولا كي بدلت شكل حاجة ولا كل حاجة. إلى اللقاء في حلقات أخرين، في حلقات أخرين إن شاء الله مع l'occasion، voilà مع لكم. إلى اللقاء، bye bye.